كربلاء وتجربة جديدة بالكباب العراقي. هو صح كباب عراقي بس مشتغلي على الطريقة النجفية من كباب الخليج. كباب الخليج الفرع مالته الرئيسي بالنجف الأشرف. تعالوا وياي ندخل للمطعم. شلونك حيدر؟ شلونك يابا؟ الله اخبارك؟ الله ايش راح توكلنا اليوم؟ وراح نذوقك الكباب النجفي الاصلي من 1987، لحم عراقي 100%، غنم وعجل فقط. وهذا الكباب جاهز النجفي، وهاي الطماطة وهاي البصلة الشوي، الأجنحة بتتبيلتنا الخاصة على نار هادئة. part مهم لأغلب الشباب اللي يحبون الأجنحة، خاصة ويا لمسة دبس الرمان. تكة لحم، وهاي وياه شيش چلوة. سعر النفر 3 اشياش 12,000 دينار. بعدها أكثر شيء أهتم به بمطعم الكباب هو التنور العراقي، أهم شيء الخبز الحار ويا هاي المشاوي الطيبة من كباب الخليج. وبكل بساطة اللي يحب ينوع يطلب هاي التشكيلة اللي سعرها 12,000 دينار. كان الطعم فد شي perfect والمكان حلو واهم شيء نظيف. انصحكم تجربون مطعم كباب الخليج اللي استمر من عام 1987 بهذا المجال، واكيد اللحوم كلها عراقية.